في الحياة وعافنا إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا جل جلاله وعم الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله هذا المدبر المرتدي على غير المنصور الرضي وجميع إذا كان قرآن القديم قرآن القديم السلام في التشريع معبد ويجب أن تكون في الوقت يوم الأكيد. يا الله قرآن القديم قرآن الحكيم كرم الوقت الأكيد. دعاء النبي الله يكون مقامكم كما قال. يا الله يكون مقامكم. يا الله بكنا بنا حكمي يا الله. بوت بكور حكمي ساسون حكمي. بوت قرآن الله كوني بوت حكمي. يا الله قرآن الله بوت مكتوب قرآن الله بوت مراجعي. يا الله أعافي بالخير والقبول كرم الله. يا الله إمام الزكاة خمسة بشرط القرآن. يا الله ديننا أكرم حمدك في الشرط الدنيا. قل ديننا قبول كرم. قل بالله بالله والقبول كرم. يا الله أعافي بالخير والمسلمين. والله ومحبة الرسول رضوان الله. يا الله الرسول محبة ولا نجده. والله الرسول مرشد بسبيل التوفيق تنكرنا. سنة ولا زندگی بسبيل التوفيق تنكرنا. يا الله مكسائن قبول کرنا. مكسائن كل الناس سنة مكملة. يا الله بوتي يا الله قبول فرما بوتي خدمت قبول فرما دارنا بوتي خدمت فرما كما قلت قرات مقام فرما أنا قبول من فرما. يا الله قبول القرآن أنزلوا ذكر كامل القرآن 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 يا الله يا الله قبول فرما والله القرآن الحكيم يقول الله. يا الله القرآن الحكيم يجزى شرك شرك وقبول الله. يا الله القرآن الحكيم يجزى عمله خشيت يا الله وقبول الله. لا عاقل القرآن وقبول الله. والله عاقل القرآن معلوم وقبول الله. يا الله إن حبي الله عمل حقاني وقبول. يا الله مقصد خدمة بين المؤمنين.